احلى سلام لاحلى اخوات، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. هعمل معاكم النهارده كيكه بارده ترطب علينا في حر الصيف بمكونات اقتصاديه وبحجم عائلي. ب2 بيضه بس هنعمل كيكه اسفنجيه، كيكه ترويليتشا او كيكه القشطوطه. هنعملها بجد بطعم رهيب. فيلا بينا نشوف الطريقه، توكلنا على الله. في بولة هنزل ب2 بيضة بدرجة حرارة الغرفة، هنزل عليهم ب2 باكت من الفانيليا، ممكن تستخدمي فانيليا سائلة لو متوفر عندك. هنزل عليهم بكوب الا معلقتين كبار من السكر. النهاردة المقادير بالاكواب، هعمل لكم الكيكة تكون سهلة وبسيطة جدا. اهم حاجة الكوب اللي هتستخدميه تعايري بيه السكر هو الكوب اللي تعايري بيه بقية المكونات. هضرب البيض مع السكر كويس جدا لحد ما السكر يختفي. انا هستخدم المضرب الكهربائي، تقدري تستخدمي الخلاط او بالمضرب اليدوي المتاح عندك، بس بنفس الخطوات. يعني بنضرب السكر مع البيض الاول لحد ما اللون يبقى فاتح معانا والسكر يدوب تماما بالشكل ده. بعد كده هنزل بنص كوب من الزيت، واهم حاجه يكون الزيت لونه فاتح علشان الكيكه تطلع فاتحه معاكي. ونزلت بكوب من الحليب، رشه بسيطه من الملح. بعد كده هكمل ضرب بالمضرب الكهربائي، ولو في الخلاط هتضربي في الخلاط عادي، ولو بتستخدمي المضرب اليدوي هتضربي لمدة 4 5 دقايق كده لحد ما الخليط يكون لونه فاتح معاكي والخليط يكون كله متجانس. لكن بالمضرب الكهربائي او الخلاط هتضربي لمدة 2 3 دقايق متواصل لحد ما الخليط يبقى متجانس معاكي ولونه بالشكل ده. بعد كده هنزل ب2 كوب من الدقيق، معلقة كبيرة من البيكنج باودر، انا استخدمت باكت كيك شيف من دريم، واخر حاجة 2 معلقة كبيرة من النشا، بتدي طراوة رهيبة للكيك. زي ما اتفقنا مع بعض ان في اي كيكة لازم ندخل المواد الجافة كويس جدا. على اول سرعة في المضرب الكهربائي هتضربي المكونات مع بعض، او ممكن تكملي بالمضرب اليدوي زي ما تحبي. عايزة قوام الكيك يكون خفيف مش تقيل، فلو حسيتيه تقيل هتنزلي بمعلقة او معلقتين كبار من الحليب وتكملي ضرب. شايفين القوام؟ هو ده القوام المطلوب للكيك، هيطلع معاكي كيكة اسفنجية وطرية جدا. بالمعلقة او الاسباتولا هتجيبي من تحت لفوق بالشكل ده علشان نتأكد ان مفيش لسه دقيق في البولة من تحت. هتجيبي صينية، انا استخدمت صينية مقاس 34 في 24 تقريبا. تقدري تستخدمي مقاس صينية اصغر من كده او اكبر حسب سمك الكيكة اللي انت عايزاه. بالنسبة لي مقاس الصينية دي هيطلع لي سمك كيكة مظبوط، لا سميك قوي ولا رفيع. هتخبطي الصينية خبطتين بالشكل ده وتدخليها في فرن ساخن مسبقا، يعني مسخنه الفرن قبليها كده ب5 دقايق في الرف الاوسط على درجة حرارة 180. هتاخد تقريبا معاكي 30 دقيقة، وهيختلف الوقت حسب سمك الكيكة معاكي. هتختبري قلبها بسكينة رفيعة او بستيك رفيعة، لو لقيتيها طالع من غير عجينة يبقى الكيكة كده استوت تمام. ولو لقيتي وشها محمرش قوي مش شرط في الكيكة دي نفتح عليها الشواية، كده كده هنعمل طبقة فوقيها من الكريمة. هتسيب الكيكة تبرد الاول شوية، وبعد كده نخرمها بستيك رفيعة او بشوكة او بسكينة اي حاجة، ومنخرمها علشان لما نيجي نسقيها بالحليب تتشرب الحليب. هتسقي الكيكة ب2.5 كوب من الحليب، ممكن تسقيها بكمية حليب اقل او اكتر. عامة القشطوطة او الريليتشا بتحب ان انتي تسقيها بلبن كتير، بس بالنسبة لي اكتفيت ب2.5 كوب بس. سيبي الكيكة على جنب لحد ما تتشرب الحليب تماما، وفي الوقت ده هنحضر طبقة الكريمة. في بول نزلت بكوب من كريم شانتيه البودر الخام الغير محلى، عليهم 3 معالق كبيرة من السكر البودر، تقدري تكتري السكر او تقلليه حسب الرغبة. هتنزلي بكوب من الماء المثلج او الحليب المثلج، المهم الحليب او الماء يكونوا باردين مثلجين جدا علشان الكريمه تكون متماسكه معاكي. هتضربي بالمضرب الكهربائي لحد ما تبقى معاكي كريمه متماسكه. لو حسيتي ان الكريمه متماسكه قوي وتقيله قوي ممكن تخففيها بشويه ميه مثلجه كمان. انا نزلت بحوالي ربع كوب من الماء المثلج. بس الكريمه عايزين القوام بتاعها يكون تقيل ما يكونش خفيف قوي. شايفين قوام الكريمه؟ لا خفيف قوي ولا تقيل قوي، هو ده القوام المناسب. هنبتدي نوزع طبقه الكريمه على الكيكه بعد ما تكون شربت الحليب تماما. حاولي توزعي طبقه الكريمه بالتساوي، ممكن تستخدمي اكياس الحلواني او بالسباتولا المتاح عندك. حاولي اهم حاجه انك تساوي سطحها وسطحها يكون ناعم. يفضل ان انتي تسيبيها في التلاجة لمدة مش اقل من ساعة لحد ما طبقة الكريمة تتماسك تماما. اخر طبقة معانا المانجا، هتستخدمي المانجا بالكمية اللي انتي عايزاها، انا استخدمت 2 مانجا كبيرة الى حد ما. بعد كده هتبتدي تقطعيها بالشكل ده، الطريقة دي هتسهل عليك التقطيع جدا وتديك المانجا على شكل مكعبات. الطبقة الأخيرة دي تقدري تستبدليها بأي حاجة، يعني ممكن تستبدلي المانجا بصوص شوكولاتة بصوص كراميل، وممكن نعمل من المانجا صوص مانجا بيبقى طعمه رهيب جدا. هبقى اعمله معاكم في وصفة تانية ان شاء الله. كده المانجا بقت جاهزة معانا، هنبتدي نوزعها على طبق الكريمة بعد ما تماسكت. كيكة سهلة في مكوناتها وسريعة في خطواتها، مش بتاخد وقت خالص، والنتيجة بجد بتبقى لذيذة ورهيبة جدا. تقدري تعمليها لو في ضيوف جايين ومستعجلة وعايزة تعملي حاجة حلوة ويكون طعمها حلو. مكونات بسيطة عملنا كيكة اقتصادية بحجم عائلي. يفضل ان انتي تسيبيها في التلاجة ساعة او ساعتين، كل ما تسيبيها في التلاجة هتاخدي نتيجة احسن. بس بصراحة الولاد وانا ما صبرناش وقطعتها.
عايزاكم تلاحظوا الكيكة سمكها عامل ازاي. الكيكة هشة واسفنجية رغم ان احنا عاملينها ب2 بيضة بس. بالنسبة لي سمك الكيك كده مظبوط، لا هو سميك قوي ولا هو رفيع. اول ما بتدوق الكيكة دي بتلاقي نفسك معلقة ورا معلقة لحد ما تخلصي القطع اللي معاكي كلها. كيكة خفيفة كده تاكليها وانتي مستمتعة. اتمنى تجربوها وتقولوا رأيكم في التعليقات. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.